شلون ابو عزاب، شلون صحتك، شلون اخوي؟ خاي في عنا هاد الموتور للبيع، بطاريات، 6 بطاريات، طلع فيه 10، كل شي شغال فيه. هاد في عالي، في واطي، في احمر، ازرق. هاي الموتور مع الخوذة، الخوذة لحالها حقها 2500 خيو، مع الخوذة. عرفت؟ لاني بدي انزل. طلع فيه 10. الإلو مصلحة احكي معي. هذا هو الموتور مع القفل كمان، القفل حقه 300 ورقة، مع القفل مع الخوذة مع كل شي 10000. بس بده خصلة كان بيطلع غير. انا هيك صورتها مثل ما هو.